لو كلش. ليش هيجي؟ هو شلون البصرة؟ والله البصرة الحمد لله. شخبارك؟ احوالك؟ والله الحمد لله. والله شوف انا حاليا اللي شفت البرنامج اتصلت بيه. صدق؟ وين شفت البرنامج؟ اي والله قاعدين واصدقائنا قالوا هذا سيف الباشا صديقك. ايه قلت لهم اي والله. ويلي تتذكر ايام الجاهلية من كنا والله كنا نروح عنوق. لك شفتين تقتل ولا عني. ايه واحس بنار تنهم. ايه ولا عني. ولا عني. ايه شنو مسودن واقول لك؟ ولي عني لو شارب نفط وجنون بي. الله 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 الله. شنو انت عمي؟ والله حبيب قلبي فرحان باتصالك. يوميا راح اسجلك حضور. نعم؟ يوميا اسجلك غياب ترى شو اسمه اذا ما تجي. هاي فدوى قلبك. سلامي كلها للبصره. حبيب القلب. ادري على بختك.